مؤثرات صوتية مجانا، مكتبة كبيرة جدا منسقة، كل حاجة باسم زي ما احنا شايفين كده. كل حاجة هتخش عليها، وليكن مثلا دخلنا على كليك، تمام، وجينا مثلا دخلنا هنا على اللي هي اول واحدة اللي هي البيت بوكس، تمام. منسقة بشكل جميل جدا، بحيث ان انت تبقى عارف دي اسمها ايه ودي اسمها ايه، علشان تبقى لما تبدأ تشتغل تبقى عارف انت محتاج تحط دي امتى وتحط دي امتى، وتسهل عليك الدنيا برضه. الساوند افكت اللي بتستخدم في المونتاج والموشن جرافيك، في هنا برضو اصوات مختلفة كتير جدا لنفس الحاجة، زي مثلا الكليك دي في الماوس العادي، وفي البوب في الديجيتال في البيت بوكس زي ما احنا سمعنا، في حاجات كتير جدا، تمام. في برضو عندنا هنا يعني مثلا الكلوك، عندنا هنا بدل ما تفضل تدور بقى على يوتيوب صوت كذا او كذا ساوند افكت، واعتقد ما مش هتحتاج غيرها، ولكن لو لقيت في منكم تشجيع تحت وحبيتوا الموضوع ان احنا نعمل سلسلة عن المؤثرات الصوتية في بلجنز تانية، البلجنز دي تبقى مجانية. في 3 بلجنز تقريبا انا بستخدمهم، هما جمال جدا جدا جدا. لو عايزين نعمل فيديو عنهم انزلوا اعملوا لايك دلوقتي، ولو اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب في القناة. هسيب لكم رابط اللينك تحت في الفيديو في الديسكريبشن او في اول كومنت. ولو عجبتكم المؤثرات الصوتية دي ما تنسوش تعملوا لايك علشان تساعدونا ان احنا نكمل في النشر. عجبتني دي، ابدأ اسحبها كده وانزلها هنا اهو.